Chada FM, la radio que j'aime. من بعد ما كملتي مع هذيك لا راديو بديتي لا ميوزيك رجعتي لا كارير داك البركه اللي عطاونا مشينا درنا بها كليب. داكور شلاش الله هذاك كليب راه خطير بزاف راه كليب راه خطير بزاف عرفتي تنشوفوا فريمون عماد حط كاع الفلوس اللي عنده في هذاك الكليب. لا فايت باش نشرح لك لو بروجي كامل الحاجه الوحيده اللي مغربيه في البروجي هو قطبي. داكور حتى عماد تيقول لها تبغي تقول عماد ما فهمتي كدوز قطبي كيوحلوا فيها قطبي. وهذيك لا شونتوز اللي معاك هي با ماروكين. خص تعرف بان في الكليب اللي في الكليب ماشي هي المغنيه اللي في الكليب سي ميس موريس حيت الكليب تصور في جزر الموريس. عرفتيهم فين جاو؟ هما تابعين فرنسا لا ما تابعينش فرنسا بوحدهم روما كتقرب شويه لافريك دو سود وبحال غادي في شي درتي الاولى علمك كنمشي لاستراليا. دونك صورنا تما دار الجو اللي كان حيت صورنا في شهر 12 في الاخر شهر 12 25 في شهر 12 وديك الوقيته كنا كنقلبوا في شي بلاصه اللي فيها الشمس. دونك ما كانش عندنا شي حل الا نمشيو لشي بيي اكزوتيك وتم اختيار على جزر الموريس. دونك في لو كليب كيبان لينا عماد قطبي كنهضر مزيان انفيتي حيت ولفتك دون ان كادر لا قرا يجاوب. دونك تنشوفوك في لو كليب يعني طالع سور سين قدام ان بوبليك سيتي دون لو كادر ديال واحد لا سواري اللي كنتي درتيها تما. درنا سواري بور باش نصوروا الكليب فدرنا سواري غراتويت الناس درنا واحد لا سواري اللي كان جاو فيها واحد 2500 ديال الناس اللي كانت تما والناس ما عندهم ما يدار تما فهمتيني كانوا سواري قال لهم فلان جاي من المغرب جاو بغا يعرفوا شكون هو هذا السيد هذا واش فكرون واش جرانا ولا شي حاجه. داكور هذا الشيء اللي كاين. داكور دونك هذا هو المشكل. وكيف قال لي دابا عابدين في الكاسك ديالي قال لي كون درتوها في المغرب ما يجيك حتى واحد سي فغي سي فغي كيسولك واش كاين الماكله واش كاين الماكله. انا مشيت لا سواري ديال اللونسمون ما عارفاش واش كاينه الماكله ولكن كانت الماكله. تهلاو فينا عماد. مرحبا نعاودوا بتعاود ان شاء الله. اي لو كليب يعني مورا ما ساليتي لا راديو حبستي من لا راديو بديتي لا كارير ديالك ديال الموسيقى. فات الموسيقى بدي لا كارير مش شحال هذه غير هو كان واحد الكلمه تذبذبات المسار ديال بين الاذاعه والموسيقى. لان الموسيقى ما عمري ما حبستها الموسيقى لان بقيت كندير دي ريزيدونس دي جي في بعض الاذاعات جوج اذاعات كنت فيهم درت ريزيدون دي دونك كملت الموسيقى. دونك ابخي بديت كنشوف تنقول بلي مع هاد لا فاغ اللي كاينه بين الموسيقى بلي فيها الفلوس شي شويه د الايامات واكله الوقت فهمتيني. والاذاعه ما كاين لا كريز فيريتي كاين لو مارشي بوبليسيتير ما بقاش كيعطي الفلوس بزاف بحال شحال ديال الاذاعات. دونك اللي نصيحه نتوما الا رحتي شي بلاصه من غير الاذاعه سيروا تقلبوا على راسكم. ولكن حنا عندنا سمح لي سي رشيد عندنا داك الفيروس ديال هذا عندنا داك شدنا هذاك الفيروس ديال الميكرو. لا مي سي فري برافو على الاذاعات لان مازال شادين. نقول لك واحد القضيه مازال شادين سادير مازال لو بودجي دو فونكسيونمون ديالهم مازال هكا بالدارجه مازال مقاتلين باش يخليو كل شيء ستابل. اما لي بودجي ديال الاشاره ما بقاوش بحال شحال هذه. باش نقول لك زعما كنعطيك الصراحه الصراحه كما العدويه. دابا غير بغيتي تجربي دابا حيت شحال هادي ملي كتمشي عند باترون د راديو كتقول ليه السي فلان راني غادي نمشي في حالي تيقول لك لا ما يمكنش تمشي بقى معانا دابا سيري جربي قولي شي مدير الاذاعه قول ليه انا راه السي فلان غادي نمشي في حالي تقول مرحبا بطبيعه الحال شنو نتمنى لك التوفيق في المسار ديالك الجديد. نو مي عماد واش مازال غادي تكمل في الراديو ولا غادي تو كونساكري لا ميوزيك؟ اللي فيه شي فيس راه فيه شي فيس. لا راديو سي دروغ كتولف الميكرو راه كتولف الميكرو غير دابا سون فونكسيون ديال لومبلوا دو طون ملي كتمشي لهذا المسار ديال الموسيقى وتتكون اسي كاري سادير عندك اون استراتيجي مقاده في الموسيقى ما يمكنلكش دير ان ديريكت في لا راديو. في هذا البروجي مازال ما عارفش انا شنو كيتسناني غدا. دونك حنا عند الله خدم تبارك الله ما خدمش تبارك الله. دونك انت هي في اطار لا سورتي اللي انترناسيونال غادي تكون في العالم كامل غدا غادي على برا قطر ان شاء الله. غدا غنمشي ما تسولونيش علاش حيت انا براسي ما عارفش علاش غنمشي لقطر. داكور نقول لك بصراحه. دونك من بعد قالوا لي سير لقطر كنمشي لقطر صافي. من بعد قطر فين غادي تمشي؟ هادو فرنسا قالوا لي قطر شراو البي اس جي قالوا لي سير لقطر قلت لهم نمشي لقطر. داكور فهمتي اللي كاين تلقى مع بريزيدون دي بي اس جي تما. شنو لي راديو اللي عالميين تلقوا الاغنيه ديالك مازال؟ الوغ كاينه باغ كاينه اون غروس راديو اللي غادي تبدا لا ديفوزيون في اللي هي البي بي سي ماشي عربيك بي بي سي انترناسيونال غادي تهلا و دون 2 سيمين غادي نكونوا في لا بي بي سي افيك سامر في لندن.
D'accord. في البي بي سي في l'émission télévisée. لا لا راديو La radio. Et ça speak English. Ouais, écoute معايا سمر. You speak. انا كنعرف نقول I'm excited I'm a very beautiful country very beautiful people صافي هذوك الكلمات اللي كيجيو يقولوا لنا في مراكش اللي كيجيو الفيستيفال دو فيلم حفظتهم غنمشي نقولهم لهم ليه. D'accord. Donc Samar la chanteuse. كيفاش تلاقيتي بها؟ كيفاش alors تعرف سمر سي واحد تعرفوا بان باباها هو ايكوسي من ليكوس وماماها من الخميسات. D'accord. C'est un beau mélange. Ça me rappelle Laila Kim. وهي راه مزيوده في لونجلتير مزيوده سبحان الله بنت المعارف بنت لندن. D'accord. دونك هذيك السيده دارت واحد لا ريبريز واحد الكوفر ديال انتي ديال سعد المجرد من واحد لاكسون شويه عربيه انجلي. تسمع كنا دوت. انا جايك الهضره الو انت باغيه واحد كون دامو باهد هكا قلت هذا الصوت il est assez différent de الاصوات اللي كنسمعوهم عاده ودايوغ نيت دابا في فرنسا في الاندستري ميوزيكال تيقلبوا على شي صوت اللي يكون عنده كولور اونيك ما يكونش بحال الاصوات اللي كنسمعوا بزاف اللي كنسمع دي غروس فويس سيتيرا كاينين بزاف وكيف كتعرفي اللي كتقول لها هاك ميكرو كيبدا يدير لك دي فيبراسيون بحال ديال الراي دونك قلنا لا خصنا اون فوا اسي سيكسي اسي زوينه هكا اللي تكون ديفيرونت شفتها قلبت عليها سما بري واحد شي شهر ونص باش نلقاها باسكو سي ديفيسيل في يوتيوب ماشي في فيسبوك في يوتيوب باش نلقاها بقيت كنقلب حتى لقيتها ملي لقيناها عيطنا ليها وكان اول باساج ديالها كان في شاده كانت في ليميسيون عيمات في الراديو في الصباح عيطنا لها ودوزناها ديريكت معنا كان سون بروميير باساج ما كانت فاهمه والو كانت فرحانه اللي غدوز اول مره في كنا دوزنا في سكايب ما بقاش سكايب صافي لا كان عندنا لي كوديك كنا دايزين سكايب واخا خاصني سكتي الوغ خاصني نسكت رايحين دابا حنا متحبسين لينا دونك حابسين لينا لا دابا حتى ما بقاش هذيك الوقيته كان مزيان كانت الوقت مسهله كانت مزيان الوغ كنت دازت دوزناها اون ديريكت معنا و اي سي ا بارتير دو سو مومون كو جو لو ديكليك سادير نقدر نقول لك العتبه المزيانه هي هذه اللي دزنا هنا اللي دازت معنا هنا من تما جا داك لو كونتاكت عرضت عليهم جاو المغرب دايوغ منين جاو راه كانت دازت معنا هي من بعد جات لك شهاده اون ديريكت ودازت ومن تما صافي اون ا كومونسي ا بونسي ا اون شانسون انا جي كومونسي ا بونسي اون شانسون من بعد صافي جو بروبوزي سمعت الانسترومونتال قالت لك وي ça me convient قالتها بالانجلي ما عقلت كيفاش قالتها لي قلت وي بيرفكت يا اوكي نو بروبليم صافي دخلت جوجل ترانسليت داكشي اللي قالت لي قلبت فهمتي مع خوك في جمله كيعرف 4 كلمات بالانجلي و4 بالفرنسي و2 بالعربي حتى ضحكات معايا ما تقعد في الاستوديو سا مي مونك انورميمون والله الو من بعد بروبوزينا عجبها قالت لي اوكي مشيت عندها لندن مشينا لندن جلسنا سمعات بدينا كنكتبوا كتبات هي اون ماجوريتي لقيت لا ميلودي عطينا لا ميلودي اللي غدير قلت لها فوالا غادي نديروا لا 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 صافي مشات لا ميلودي بحال هكاك صافي اوكي سا بري واحد 15 يوم باش تكتبت الاغنيه بعد قلت لها يلا غادي نمشيو نسجلوا دونك جات من باريس جات من لندن جات لباريس سجلنا لا بروميير فيرسيون في شهر 6 اللي فات سمعنا لها بقينا نسمعوا لا ماشي هي هذه بقينا نسمعوا قلنا لا لا ديريكسيون ماشي هي هذيك سا مارش با دونك في شهر 8 عاوتاني عاود تلاقينا في باريس وسجلنا هاد لا فيرسيون ومن تما بقينا كنديروا دي موديفيكاسيون تا سالينا حبسنا والله اغيتي في شهر 10 كل شهرين كان شهر 10 ديال 2015 سالات الاغنيه ديك الساعه بدينا كنفكروا في الكليب معانا غنديروا الكليب شكون غنديروا الكليب لقينا واحد السيد الله يذكره بخير سميتو كليمون شابو هو اللي دار معنا الكليب هو لو رياليزاتور ديال لا تورني ديال اندوشين جروب اندوشين واو دونك فوالا دونك خدينا مشينا بقينا كنقلبوا فين غادي نمشيو نصوروا فين غادي نديروا كيفاش خصنا شي بلاصه فيها شميشه البرد دابا ما بغيناش الثلج ما بغينا نبيعوا للناس والاغنيه غتخرج في شهر 3 الا غتخرج في شهر 3 دونك خصها تخدم للصيف دونك خصها 3 موا يلا باش تشد الطريق وكتعرف النوسيون هذا لو بروجي كله لي ديستيني لو مارشي انترناسيونال كون دي انترناسيونال مع المغرب مي بلوس لا برومو غتكون في الدول الاوروبيه في الدول الاوروبيه والامريكيه كذا الدول الامريكيه والدول الاوروبيه خاصنا نبيعوا لهم الصيف ودوك الناس فيما كيشوفوا دي كولور ديال الصيف كتجيهم تبوريشه ديال الصيف وكيخرجوا لابسين التيشيرتات دونك ديك الساعه غيمشيو يشريو الاغنيه نو مي حتى لدابا كيفاش يعني كتسمع الناس الاراء ديالهم على هاد لا شانسون لي زيكو اللي كتسمع على هاد لا شانسون هادي جوسكا بريزون الاغنيه تحطات البارح مع الربعه ديال العشيه كلشي الحمد لله بوزيتيف غير واحد 17 واحد اللي دايرين ديسلاك كنعرفهم هذوك معروفين دابا راه كيسمعوا لي راه معروفين فين ساكنين انا نقدر نقول لك دابا شكون هو بواحد فهمتيني ولكن ماشي مشكل مرحبا اون بو با بليغ ا تو الموند اي دايوغ
بلا tout le monde. إلا جينا نشوفوا هذا البروجي كامل كيف البارح بديت نقولها سي غراس ا اون بيرسون اوسي كو هذا البروجي خدم. شكون غراس كي؟ وفي هذه الوقيته في المغرب كلشي خدام غراس واحد السيد. غراس كي؟ سعد المجرد. انتي باسكو سي غراس على لا ريبريز اللي دار زياد انتي لقينا هاد السامر اكزاكتومون. الاغنيه عندها واحد لو تيم كيب يور لاف حافظ على الحب ديالك. اكزاكتومون حيت هاد الوقيته في ان فيت تنقول لك هاد الوقيته مع لاريفي ديال لي ريزو سوسيو ما بقيناش كنقدروا نحافظوا على الحب ديالنا بسهوله. فوالا داكور. دونك ديكو هاد لا شونسون كتعاود الحب ديال جوج الناس اللي بعاد غير بوغ نرجع لك ليستوار ديال لو كليب هو ديال واحد السيده اللي كانت كتحلم بواحد لو دي جي كتحلم كان كيكومبوزي لها الموسيقى في الحلم ديالها اللي هو انت اللي هو ضرب به اللي هو انت حسيت براسي بحال الفخردين دابا كندير. دونك منين فاقت في كتقلب على هذاك لو دي جي وهذاك السيد اللي حلمت به. دونك بقات غادا تو شنقول لك نهار كامل كتقلب تلقاتو في واحد ما نقولش كلشي تشوفوا الكليب وغادي تعرفوا. دونك لو كليب راه كاين سور يوتيوب دابا سور لا شين اوفيسيال ديال عماد قطبي ياك عماد؟ اي كاينه سور لا شين يوتيوب وسور لا باج فيسبوك. غادي تدخلوا اليوتيوب غادي ديروا كيب يور لاف عماد قطبي غادي تخرج لكم لو كليب تري بيان في جميل جدا مع اون شانتوز اللي سميتها سامر. مرحبا بكم بغيتو تعطيونا الاراء ديالكم على لا شانسون 0522 36 10 36. وواحد القضيه بغيت نسولك انا علاش لورينتاسيون ديال عماد مشات في هذا الاتجاه هذا ديال الانترناسيونال؟ واش ما كنتيش كتشوف ان بحال دابا اللي كانت شي كولابوراسيون مع الفنان مغاربه تخدم معاهم واش استكارتون با سيو ماروك ولا قول لي دابا جينيليش تقول شي حاجه؟ بغيت نقول لك ان هذا السيد هذا تيسرط الهضره. لا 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 تبارك الله عليك شنو قال. انا نسولك واحد السؤال واخا احنا غادي نخدموا هنا ياك واش غادي نلقاو شي سهوله باش نتاكسبورطاو ولا لا فاسيلمون؟ بيان سور حيت هي لو كا ديال سعد المجرد انا سا ان كا من لي كا ما كاينين دي كا اللي تاهما تاكسبورطاو تبارك الله عليهم ولكن من لي كا اللي مشاو للانترناسيونال. دونك فكرنا بان ديجا الاغنيه بلونغلي دونك ما نظنش بان اون شونسون اونغلي غادي تقدر تلقى واحد الصدى كبير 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 في عندنا لا سيبل ديال هنا ياك لا كاينه لا سيبل غير هي ما غاديش تكون اون سيبل فريمون زعما انجليزيه. كون كانت شي اغنيه بالمغربيه ومشيت كنخرجها في فرنسا ولا شي حاجه نقول لا هذا السيد راه مسطي داكور. دونك حنا مشينا تبعنا دونك اغنيه بالفرونسي وكاينه اون فيرسيون فرونسي وبالانجلي دونك سي غادي تبدا من لوروب. دونك ومني غادي تخدم تما غتدخل فاسيلمون لعندنا. داكور دونك خاصها تبدا في لوروب باش تدخل عندنا حنا فاسيلمون ماشي عندنا حنايا باش تمشي لوروب فاسيلمون وباش نقلبوا على السهله ما نضربوا هنا كتخرج اغنيه ما كتعومش ياك هذا كترجع شنو نقول لك. كنتي خرجتي اون شونسون قبل من هاد لا شونسون هذيك درنا التيست كنا كنتيستيو باش تشوف شنو منين تيستينا واش غادي نقدروا نخرجوا الاغنيه الثانيه في المغرب ولا لا. دونك ملي خرجنا الاغنيه الاولى شفنا بين وبين نسلم عليك شفتوها سي بيان مزيان فوالا تبارك الله عليك مزيان زوين هادشي. من بعد قلنا بان غادي نمشيو نقولوا زعما العالميه اونتر بارونتيز والله يسهل. دونك دابا tu es en train de tester. لا دابا لا دوزيام لا دابا اون با اون تران تيستي الاغنيه الاولى كنا كنديروا بها التيست ديك فيرسيون بيتا. دابا الاغنيه قلنا غادي نحاولوا داز الدق الصحيح. انا سكو جو دير انه لي دي دابا تصور ان دي جي ماروكان تجيب له ان تيتر ديال ان برودوي ماروكان جو فوز اسور جو تاسور انا ما غاديش يدوزو لك. باغ كونتر il a had le titre il a cartonné en Europe ou là il a cartonné quelque part. À ce moment-là, هو غادي يبدا يقلب عليه. علاش عندنا هذا لو كومبلكس؟ Ce n'est pas un complexe, on va pas dire que ما نقولوش complexe d'infériorité ولا شي حاجه ولكن حنا on est fait comme ça تربينا كوم سا اوني المول ديالنا داير بحال هكا كنثيقوا في ان برودوي والله ما كذبتش كي اترونجي ما كذبتش. اسكو تي كونفيرم انا ما تعصبش ملي جبت لي هذا الشيء. بيان فوالا كاينه اون ثروازيام شانسون اللي غادي تكون ان شاء الله باقي شي حاجه لا مازال كيتكلم سي ستيكا داكور نو يا با سوسي كاينه اون تروزيام نقدر نجاوبك تو سويت كاينه اون تروزيام شانسون دايوغ سكي مو اللي عاجبني انا في هذا لو بروجي parce que je travaille avec Imad وعارف un petit peu الاسرار و les petits détails de la préparation. اول حاجه غادي نقول بانه الناس كيشوفوا un produit fini السلام عليكم oh super la chanson like je dislike non راه il y a beaucoup de travail c'est beaucoup de travail هذه مساله مهمه ديبونس انرجيتيك انا نعطيك مثال il y a un petit détail technique مثلا في la version française la version française elle a déjà été travaillée تخدمات déjà ولكن في الكوتا بارابور على فرانس خاص لي بارول مثلا يكون فيهم واحد الحد
ادنى مثلا دو 80% ولا لا نشرح لك مزيان. اللغه الفرنسيه 50% خصكون دابا الا بغيتي الاغنيه دابا في فرنسا عندهم سكون ابل لو كوتا هو في الاذاعات كاملين كيدوزوا نورمالمون كاين الكوتا في المغرب راه غير لي با ريسبكتي نورمالمون عندك 60% مع الكوتا ديال المغرب كنظن شي 70% خصها تكون اغاني مغربيه و 30% مفرقه على الشرقيه وسميت فرنسا عندك 60% اغاني فرنسيه اللي فيهم الفرنسي يفهم فرونسي تسمى لو كوتا فرونسي و40% كيعطيوها لي شانسون انترناسيونال سادير كو سوا لي شانسون انجليز ولا الاخرين دونك دوكو حنا باش ندخلوا معاهم فرنسا في لي راديو سي ديفيسيل تيقول لك لي بلاص سون شير باش تدخل باش دوز اوني ديالك في الراديو فرنسا لي بلاص سون اسي شير دونك باش ندخلوا حنا في ديك 40% شكون اللي فيها هذيك 40% فيها غيانا فيها دافيد غيتا فيها جينيفر لوبيز سميتو ملي غادي يحطوا حداهم واحد سميتو عماد قطبي ça ne facilite pas وحده سميتها غيانا لو شوا اي فيت في زعما ما نهضروا كنمشيو لهاد غيانا ولكن با فورسيمون واخا تكون الاغنيه ديالك حسن من ديالها مي هي غيبيعوا بها انت ما غاديش يبيعوا بك شكون انت ياك دونك سكي في تجينا غادي ندخلوا من بالباب الاوراني باب السكور دونك فين دخلنا من الكوطا درنا اون فيرسيون فيها مواتي راه عندكم دابا تسمعوا من بعد فيها مواتي اون فرونسي و مواتي اون انجلي 50% فرونسي 50% في الانجلي دونك ابخي ملي حنا سجلنا لا فيرسيون فرونسيز صيفطناها لواحد باش يعطونا سيرتيفيكا كيتسمى سيرتيفيكا د كوطا هاد واحد الشركه سميتها ياكاست في فرنسا سي سيرتيفيكا اللي مونداتي مع السي اس اللي هو الكوميتي اوديو فيزوال سوبيريور في اوديو فيزوال بحال هكا ديال المغرب دونك داك السيرتيفيكا ما عطاوه لينا تغفر لكم الله دون لا اسمح لي راه عندكم هنا عندكم دقيقه و22 بالانجلي وعندكم دقيقه و18 ثانيه بالفرنسي نو خصها تكون 50 50 وسير جيب عاوتاني لا شونتوز اللي كاينه في ليون خصها تجي لباري باش تعاود تحط واحد لا بارتي والمشكل اللي كديرها في فرنسي كتخسر لك داك لا فيرسيون انترناسيونال لو شارم ديال لا شونسون هاد القضيه هادشي كامل سا تا با ديكوراجي واحد شويه لا ما تقدرش لان بزاف يعني حنا كيسحب لنا لا شونسون صافي غير كدير اون شونسون صافي لا يا دي فاليداسيون يا ان بروسيس قبل ما تخرج الاغنيه دونك اي ديجا الاغنيه باش تبقى تحطات سور انترنت دابا راه كاينه سور لي بلاتفورم ديجيتال ديجا باش تخرج لو 18 مارس خاصك دير دي بري كوموند واحد 3 حتى 4 سيمانات قبل كدير لي كوموند ديالك فين تخلي بلاصه فين تقدر تحطها دونك الا قلتي ديك لا دات تعطيني كتعطل انت غادي كتعطل حتى كيقول لك سي بون حتى لهاد الدرجه حنا لي ميز اللي تسموا لي ميز اون افون كيبان داكشي ساهل لي ميز اون افون في الديجيتال دابا حنا مازال حتى في الديجيتال مازال عندنا بزاف يلاه البارح داروا لنا اون ميز اون افون في الدنمارك وفي العربي في السعوديه في السعوديه وفي الدنمارك ودابا كنتسناو لي ميز اون افون الكبار غادي يكونوا ابارتيغ دو 8 افريل ان شاء الله غادي يكون في اش من دونك لا هما كاينين في ايتونز وداك الشيء غير هما سي بار بي كل وقيته كتجي نوبتك في بلاصه داكور دونك تيبقاو لك بلاصه فين تخرج داكور عندك دي دات في هذا الصيف هذا لا مازال يلا الاغنيه خرجت البارح مازال لا ما كيعيطوش لنا لي فيستيفال في المغرب ما كيعيطوش لينا ما كاينش دروا دوتور ما كاين والو سي غراف انا بديت كنغوت خرج اغنيه البارح بديت كنغوت علاش ما تعيطوش لك في دي دات زعما دي جي كبير ومخضرم بصراحه مازال ماشي يلا الاغنيه خرجت خليو ليها الوقيته فين عندها واحد 3 شهور باش تقدر باش يلا تعرف مزيان عندها واحد 3 موا ديال لا دوري دو في ديال هو البروسيس عطيها 3 شهور باش تبين شنو تحت من 3 شهور يحيد اللوحه وديك الساعه نشوف عماد انا باش دير ان برودوي في هذه الكاليتي هذه سيغتينمون صا الحمد لله بعد ملي كنسمع كاليتي الحمد لله نو بيان سور كاليتي سي بيان حيت شحال ما شحال ما سمعنا زعما تنسمعوا دي اون توكا سي شونسون انترناسيونال ماشي مغربيه انا ما كرهتش ندير شي شونسون تي بالمغربيه ولكن ما تكونش في الالبوم نديروها اكوتي الكاليتي الناس اللي كيعرفوا عماد قطبي عارفينه بيرفكسيونيست يعني ما كيخرج حتى شي حاجه حتى كيبقى يقاد فيها تسمح لي انا ما كملتش السؤال ديالو سيري بنتي دخلي بيتك سكينه دونك باش دير هذا البرودوي هذا سيغتينمون ماشي ساهل شكون اللي كيعاون عماد واش عماد كيتقاتل راسو لا عنده واحد لو سبونسور كنشكروه اللي هو عماد قطبي كنشكروه بزاف خدم معاه مزيان خدم مع راجل ما خيبوش دونك كدير كلشي راسك هاد الساعه نكذب عليك جاتني بروبوزيسيون ديال هاد لو تيتر باش نكونوا مع واحد الماجور اللي هي شركه انتاج كبيره في فرنسا سوني بي ام جي غير لو كونترا اللي اون ما بروبوزي باش نقول لك فيه الحقره فهمتيني انت محتاجنا اجي سيدي غناخذوا 80% وغنعطيوك 20% ديال كل شيء وراه ما غاديش نديروا لك دي ميزون افون راه ماشي هو غيتا ولا افيتشي ولا شي حاجه غادي نحطوك مع سميتو حتى الا خدمت الاغنيه ديك الساعه ملي غتخدم ديك الساعه نقدروا ندفعوا مازال من جهتنا وغادي يسينوا معك كونطرا ديال 3 سنين دونك فيها الالبوم الاول وفيها الالبوم الثاني وعندك كتبقى مربوط سادير ميم الا درتي ان سوكسي بهذا لو تيتر ولا لو تيتر الجاي غتبقى ديما 20%
وما قبلتيش انت بهذا لا. البيان معليش تقبل بهم. لا ما قبلناش الاغنيه لان عطاونا اون افونس قال لك نعطيكم اون افونس ديال 6000 اورو أها. في البروجي وي. افونس من بعد نتفاهموا اسمح لي لان غير لو كليب راه يمكن دائما نهضروا على ديباس. Ça dépasse largement les 6 000 ماشي لارجون بزاف انت كنقولوا كنتالم فهمتيني كنت باغي نشري واحد الدار اقتصاديه وما خليت هذا الكليب لا اسمح لي واش تقام عليك بالثمن ديال الدار الاقتصاديه لا الدار والاثاث ديالها بالاثاث ديالها اثاث مزيانه طوموبيلتها طوموبيلتها ياش ديور بزاف عندك الدار بالفلوس النوطير اييه ياك وبطوموبيلتها صغيره ماشي كبيره وبالاثاث ديالها واو القضيه طالعه في بزاف الفلوس لا وعندك وفلوس سميتو المدرسه ديال الدري ديال العام والعرس ديال الرجل والمراه اللي غيسكنوا في هذيك الدار هذاك الشيء ويوم سناني ولا سكينه Anna Chihaja, qui n'a rien à voir. Moi, je voulais juste te remercier parce que c'est grâce à toi que je suis à la radio. Vraiment, merci. سي مليون سمتينا وانا ديجا ما كنقدرش Vraiment, نتزلق j'ai appris beaucoup de choses grâce à toi. Vraiment. عرفتي هاد الايامات حسيت براسي اش نقول لك شارف علاش اللي كدور علاش كتلقاك هاد اللي غادي وليد تسمع معاهم هي كل كتبغي تقول لي سي غراس ا توا كو انا كنت معاك واحد البارح حتى في واحد البرنامج كان معنا اسامه بن جلون كنسلموا عليه حتى هو البارح قال لك اسيدي اول كاستينغ دوزتو عندك قلت له صافي رديتوني بحال عندي شي 60 عام سي فري باسكو ميم انا لا جو سوي طون اليف انت اللي دخلتي لا راديو تجي تدور تلقى راسك كدور عند تي زيليف كزعد ولادي كدور عند تي زيليف فوالا ميرسي الواحد هو اللي يشوف ملي كتشوف الناس كتسون واحد انت مع راسك تسون ريكونيسونس كتقول بخير درنا شي حاجه زوينه تري بيان جو سوي فير دو فو كاملين Merci. Ça me touche vraiment. حشمو زنقو سي مليون سي وي مليون يونس. كيتسناو الاسئله بزاف قلتي قبل الاسئله بزاف دابا كيتسناو السؤال الثاني سؤال ثاني انا خايف نفكر ضربتي عليا دابا لا هو هذا راه هو اللي ما كيعرفوش راه هو بحال هكا مرحبا لا انا فريمون انا كنت كنسمع انا نقول لكم واحد القضيه وغادي تجيكم شويه في شكل انا كنت كنقرا في جيمات كنت كنقرا في دوزيام اني تروزيام اني ديال ليكول جورناليزم وكنت كنسمع لكم كنت كنسمع لكم في الصباح ودايوغ كنت نقول واحد القضيه دابا نقولها لك واعره كنت واحد النهار درتي واحد اون بيتيت انونس سور فيسبوك وقلتي شكون اللي بغى يولي انيماتور ديك الساعه حنا كنقراو فهمتي وكان عندنا حلم كبير وصافي ما جاونيش لا ديك الساعه ماشي سميتو ماشي ما جاوبتكش هو فهمتي ملي جاونا لي دوموند كانوا بزاف. قلت لهم كاين شي بيدجي قال لي ما كاين والو وما بقيتش كنجاوب ديكونيكتيت من فيسبوك ذاك النهار بقيت هذيك لانونس راه هي اللي جابتني لا راديو فينالمون جو بونس سي لانونس اللي جابتني لا راديو فوالا يافي دي سي فري هذيك لانونس هي اللي بسببها جيت كنا لا كنقلبوا راديو على جوج الناس وصافي واحد لو كوبل لقيناه فينالمون لا تبارك الله عليك الحمد لله انت هنا لا بخير الحمد لله صافي بليزير بغا نقول انا زعما انا كنت كنسمع لكم ملي كنتو كديروا ليميسيون تبارك الله عليكم كتسمع لينا دابا انا اللي كنسمع لكم في الصباح انا اللي كنسمع لكم في الصباح وصافي بليزير ملي كتسمعينا بغيناك تقول لنا دابا شنو هو السوفونير اللي ماركاك في هذا العام اللي دوزتي شي حاجه اللي عمرك ما تنساها شادا بيان سور في المغني اللي كنتي غدير في عماد لا راديو لا هما كاينين بزاف ونقدر نقول بعدا واحد اللي جاني في راسي دابا هو اللي كان معنا واحد لو كرونيكور في ليكيب وسدينا عليه في الحمام هو روكي الكلب 30 دقيقه وحنا سادين عليهم بالساروت واش نقول لك فينالمون ما يحلينا لقينا الكلب ولي مخلوع لقينا روكي ولي خارج مخلوع ولو نهرب والله ولي خرج Chada FM, la radio que j'aime.